السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نحاول إن شاء الله نشرح لكم كيفاش نامبريميو ان بلان اوتوكاد. مي غادي نحاول ما أمكن نوريكم ثلاثة الميثود. الميثود الأولى هو فاش يكون عندنا ان اوتوكاد اللي مرسوم بالمتر. صافي دير هانتوما كي تشوفوا هنا لي كوطاسيون راهم بالمتر، مديورين بالمتر. كاين دوزيام كا هو تلقاو بعض الخطرات وسورتو الناس اللي ياخدو لي بلون من ارشيكاد تنقدو نلقاو لي بلون بالسنتيم. هذا لا شفتو 999 سنتيم هادي، لأن هادي دار و999 ميمكنش تكون متر، ميمكنش دار يكون فيها 999 متر. هنا سيغمون هذا 999، دونك اوني سيغ بأن هذا 999 سنتيم. دونك كيما قلت لكم البلون الأول راه لي كوطاسيون بالمتر، هذا بلي كوطاسيون بالسنتيم، وهذا لي كوطاسيون ديالو بالمليمتر. هانتوما غادي تشوفوه راه بالمليمتر. دونك غادي نبدا اولا بهذا اللي بالمتر. دونك كيفاش غنامبريميو؟ الاولى لا تكنيك هو انني تنحاولوا نرسموا في هذا لاسباش اوبجي. دونك تنديروا الرسم هنا في اوبجي، واني فاش تنبغيو نامبريميو غادي نمشيو لاسباس بابيي. دونك تنمشيو لهاد لاسباس كون ابل لاسباس بريزونطاسيون. دونك لا شفتو لاسباس بريزونطاسيون عندنا هنا اون فونيتر ديجا بريزونتي ولا ديجا بروبوزي بالاوتوكاد. هادي تنمسحها انا تنحيدها، وعاد غندير ديالي باش نبيرسوناليزي هاد لو طرافاي ديالي. قبل ما نبدا نامبريمي جو بريفير نعطي واحد لو نون لهاد البريزونطاسيون باش نيدونتيفيها في الاخر. دونك غادي ندير كليك البوطون دغوات، هي كليك البوطون دغوات، وغنمشي لغونومي وغنعطيها لو نون. انا غنسميها A4 وغندير لها او 100. شنو المعنى ديال هادي A4؟ سافو دير انا بريزونطاسيون ولا جو في امبريمي في البابيي A4 غادي نستعمل البابيي A4 و ليشيل 1 sur 100. او 100 هي يعني غنخدم ايشيل 1 sur 100 و اونطري. دونك ها هو لو نون ديالنا. دابا اش غادي ندير؟ دونك غادي نمشي بابيي اللي كاينه هنا راه ماشي A4، ما عرفتش انا واش A4 ولا لا. دونك غادي نمشي لهنا وغندير لك اوتر فوا كليك بوطون دغوات، وغادي ندير جيستيونور دو ميزون باج. هاو فاش نديروه تنقدو نعرفو شنو البابيي اللي كانت عندنا قبل. هاد البابيي اللي كانت هي في طاي دو تراسي 210 297 حتى هادي راه A4. مي انا جو في الا لقيتوها ماشي A4 شنو غنديرو؟ دونك سي ميو نمشيو، انا غادي نوريكم. الا ما لقيتوهاش A4 غنمشيو لهنا الموديفيي وغادي نعزلو الفورم دو بابيي اللي غنديرو. دونك قبل ما نعزلها غادي ندير لامبريمونط اللي غنستعمل. دونك اون جينيرال انا بحال دابا ما عنديش امبريمونط انستالي، واني اي واحد يمكن له يستعمل لامبريمونط بي دي اف هي هادي. دونك هادي تتسمى لامبريمونط، سيت اون امبريمونط فيرتويال تتسمى تطبع لنا الحاجه ولا تتامبريمي في البي دي اف. دونك هاهي دابا جو في سوا غادي نعزل الفورما دو بابيي. دونك كاينين بزاف وانا غادي نعزل هادي تعجبني لان ما تيضيعش فيها، ما فيهاش لي مارج بزاف، تتخدم لي مزيان. واللي اهم من هادشي كامل دابا حنا تنعزلو غير الفورمات بابيي، فاكم راه تنعزل غير الفورمات بابيي. اللي مهم في هادشي كامل هو ان هاد ليشيل دو تراسي ولا ايشيل خصنا تكون 1 سينو هاد لا ميثود اللي تنوريكم ما غاديش تصدق. لا ميثود اللي كاين بزاف د لي ميثود، انا تنوريكم ان ميثود اللي بوغ فونكسيوني فو دوفي سويفغ هاد لي زيتاب. هنا خص يكون 1 اي اوكي. دابا وي جو سوي سور هذا البابيي كو جي ايسي، هذا البابيي اللي عندي هنا راه A4. تري بيان. مانتنو خصني نجيب الديسان، غنمشي لافيشاج وغادي نجيب الديسان ديالي. دونك غنجيب الديسان. دونك غيقول لي وريني دير بوان الكوان الاول غادي نديرو، وغيقول لي دير الكوان الثاني غنديرو. هاد الديسان جا شفتوه. دونك هو بان الديسان، مازال ما عطيت الديسان للشال، عاد غنعطيه له. دابا غندخل باش غندير للشال. دابا حد الان جبت غير الورقه، غندير بحال صافي درت غير A4. دابا غادي ندير للشال 1 sur 100. كيفاش غندير؟ غادي ندير كليك دوبلي كليك في لانتيريور نتاع هاد الريكتونغل ولا هاد الفونيتر. شفتو كيفاش ولا هاد لا لين ولات بلو غون، ولات كبيره غلاضت. دابا تتحركوا الرويضه ديال السوغي غيبان لكم بانه تيتحرك. سي فري ها هو تيتحرك.
دونك آه، دابا غندير لها ليشيل. دابا قلنا ليشيل غيكون 1 سور 100. والنيفو فغابولي بان هذا راه بالمتر. شحال 1 متر؟ 1 متر هو 1000 مليمتر، متفقين معايا؟ دونك غادي ندير زد. دونك غادي ندير يعني في الكلافيي ديالي زد، غنكتب زد وندير اونطري ونكتب 1000. علاش كتبت 1000 وما كتبتش 100 وما كتبتش 10؟ تحقاش 1 متر تيسوى 1000 مليمتر. وندير باغ وندير 100 اكس بي. انا نشرح لكم شنو تتعني هذا الشيء اللي درت. 1000 تتعني 1 متر تيسوى 1000 مليمتر. باغ سور 100 تحقاش قلت اشيل 1 sur 100 ou XP باش يفونكسيوني la commande. Donc si vous voyez n'est pas centré, je peux le centrer. تنبرك على الرويضه وتتخرج اليد وتنسونطريه. المهم ما بقاش فليشيل تنعاود نصلحو. دونك سي فولي غنعاود نصلحو من دابا نسونطريه. et je vais répéter le travail. Z j'écrivais Z درنا 1000 تحقاش 1 متر تيسوى 1000 مليمتر. داكشي علاش درنا 1000 باغ 100. هاد 100 هي ليشيل، يعني راه دابا راه ليشيل هو دابا راه 1 سور 100. لاحظتوها؟ سي على بالكم ماشي سونطري لا ما تتسونطريوها شي شويه واني ما تدوروش الرويضه باش يبقى هو في بلاصتو. دونك ها هو دابا هاد لو ديسان كو فو فويي ايسي قدامكم، هذا ان ديسان مرسوم في A4 très bien و ليشيل 1 سور 100 très bien. je peux l'imprimer. كيفاش غنمبريميه؟ غنمشي لهنا كاين عندي تراسي، هي الفوق تندير تراسي تنعزل لامبريمونت. دونك لامبريمونت اون دي بان غنستعملو هاد اوتوكاد تو بي دي اف. شفتوها؟ هادي هي لامبريمونت فيرتيكول. ولا لا عندكم شي امبريمونت نتوما انستالي فو ترافايي افيك لامبريمونت ديالكم. الفورما دو بابيي تنعزل ميم فورما اللي كانت قبيله، هي اللي عندي هنا. ممكن تندير دابا تنمشي لهاد البلاصه لا زون دو تراسي وتنعزل في لا زون تندير فونيتر وتنجي وتنقبض هاد البوان هذا وتنمشي لهاد البوان هذا اللي من هنا لي اوبوزي ديالو صافي. ولا لاحظتوا بان ها هو الاتصال تيبان لنا كيفاش خرج راه ماشي سونطري. دونك ممكن نسونطريه. انا غنسونطريه. دونك انا سونطريتو اي اوكي. ممكن نديرو ابيرسي بور فوار لو ريزولتا افون دامبريمي. هو ابيرسي شوفوا كي غيخرج خرج مخير. لاحظتوا بيان سونطري. دابا هذا فورما A4 échelle 1 sur 100. Donc je vais imprimer. انا غنimprimer sous forme PDF. دونك غادي نسميه فونداسيون. غندير له هنا غنسميه فونداسيون A4 بغيتو باش سميتو E 100. نزيد واحد 2 هنا et pour différencier مع اللي كانوا عندي ديجا. Le nom, vous pouvez mettre le nom que vous voyez. Ça, le nom, c'est personnel. دونك هو غادي يخرج لي. ها هو شتو، ها هو لو بلون ديالي شتوه. غادي نوريكم حتى كيفاش لا بغيتو تحيدو هاد الفونيتر. هادي لا بغيتوها ما تبانش كيفاش ديرو باش ما تبانش. لي اوتر. دونك maintenant vous voulez je vais faire l'expérience avec A3. Donc A3 je vais créer une nouvelle présentation. Il y a une nouvelle, vous voyez, je clique ici sur le plus et je peux créer une nouvelle présentation. غادي ندير كليك عليها وهي خرجت هنا. هذه غنحيد هاد الفونيتر اللي تيعطيني لوطوكاد ما غاديش نستعملها. حتى لا البابي اللي عطاني ما غاديش نستعملها. انا باغي ندير شي حاجه بيرسونيل ديالي. دونك غادي ندير برومييرمون غونومي باش نديفيرونسي لي دو باش نعقل عليها. انا باغي ندير A3 دونك غنسميها A3 و ايشيل الا بغيتو نديرو 1 sur 50. دونك غادي ندير 50. دونك دابا غادي نمشي نعزل الفورمات بابيي اللي بغيت. دونك غادي ندير كليك مان دغوات جيستيونير دي ميج اون باج. انا دخلت لهنا هانتوما تتشوفوا بالازرق كاينه A3 ايشيل 50. غندير موديفي صافي. غندير موديفي. لاحظتوا البابيي اللي عندي هنا طاي دو تراسي عندي 210 297. الناس اللي عارفين لي فورمات بابيي هادي راه A4 ماشي A3 وانا باغي A3. دونك غندير موديفي ونقلب على
A3. Avant ما نبدا نقلب على الفورمات بابيي غادي نشواجي لامبريمونت. عندما امبريمونت والتراسور تنعزلو هنا وتنجي لهنا ونعزل نقلب على الفورمات بابيي اللي غتصلح لي. انا عزلت هادي 420 297 هي فول A3 يعني A3 كامله ما تيكون يعني لي مارج ما فيهاش ما تنضيعش من الورقه. دابا راسكم تري امبورطون ليشيل دو تراسي خصو يكون هنا ايشيل 1 هنا تكون 1 وهنا 1 سي بون. دابا جي شوازي يعني راه درت لو شوا نتاع البابي ديالي غندير اوكي و فيرمي. هاد البابي اللي عندي سي A3 دابا سي سيغ. دابا جو دوا mettre le dessin afficher le dessin غادي ندير affichage وغادي ندخل لهنا وغندير فونيتر وفونيتر. ها هو الفونيتر ديالي درتو وغادي هو قال لي في يعني جو دوا سبيسيفي ان كوان. دونك غادي نمشي لهنا كوان وواحد اخر. ها هو الديسان جا تري بيان. دابا منين جا الديسان دابا الديسان هو في البابي وانا خصني ندير له ليشيل. كي غندير كليك دوبل كليك في الانتيريور ديالو هنا ماشي هنا غندير هنا دو فوا وغادي نبدا نسونطري سي ميو ونعطيه ليشيل. شنو ليشيل اللي بغيت نعطيه 1 sur 50. دونك غادي ندير زد عقلوا عليها زد ديما اونطري وغادي نديرو 1000 بقاش 1 متر قلنا تيسوى 1000 مليمتر لا باغ ونكتب دابا 50 باسكو بغيت ندير 1 sur 50 اكس بي وندير اونطري. ها لاحظتوا جاني شويه دونك بهذا المعنى تقريبا. هذا نورمالمون كنت غنديرو بروفيسيونيلمون راه ما نديروش. علاش؟ لان غادي نحتاج فيه ندير الكارطوش وبزاف د الحوايج دونك ما صالحليش. واني انا وريتكم كيفاش ديروا. دونك هذا سي فولي جو في لامبريمي. غنمشي للتراساج وغادي ندير له نعزل الفورمات بابيي نعزل نعزل لامبريمونت. ها هي تنجي لهنا وتنقلب عليها. ها هي تنخدم هادي. ولا كانت عندكم شي امبريمونت انستالي غادي تلقاو لو نون ديالها وغادي ندير الفورمات بابيي. دونك هذا راه هو هذاك. نشوف هادشي واش تري بيان وغادي نمشي لهنا وندير فونيتر وغادي نجي لهنا وغادي نعزل هاد البوان هادي ومع هاد البوان هادي سي بون. جو بو سونطري لابريتو انا تنسونطريها وندير ابورسي. انا تنصحكم ديما ديروا ابورسي باش تشوفوا الخدمه ديالكم فين هي وتشوفها. دونك ها هو الديسان ديالكم يعني دابا راه فوتر ديسان دون يعني affiché dans une papier A3 à l'échelle 1 sur 50. إلا عجبكم il est centré غادي تعطيو لنا donc tracé. Vous continuez avec votre dernier, vous donnez un nom si vous voulez. donc ها هو هذا غادي نسميه A3 نبدلو السمية ندير السمية A3 تبقاش هذا A3 و 1 sur 50 échelle 1 sur 50. أنا درت 50 يعني échelle 1 sur 50 et enregistré. Donc c'est ça. Donc je crois que vous avez bien compris comment j'ai fait. Je vais faire d'abord le même travail mais avec le plan en centimes. Donc le plan les centimes. Vous voyez 999 هذا راه السنتيم سي سيغ. 140 فونيتر فيها 160 ما كاينش. هذه 1.60 دونك سنتيم هادشي. Donc شنو غندير le même travail. Donc je vais commencer par cette présentation. La fenêtre que j'ai ici اللي عندي هنا غادي نحيدها عليا. غادي نجي نغونومي الا بغيتو جو في غونومي هاد البريزونطاسيون باش نعقل عليها. دونك شنو غنعطيوها A4 تري بيان نسميوها A4 لحقاش غنديرها في A4 و ايشيل غنديرها سور 100. دونك هذا سور 100 مي عفاك عقلوا معايا بان هاد البلو راه بالسنتيم لي كوطاسيون راهم بالسنتيم اونطري. دابا غادي نجي لهنا وغندير الفورمات بابي. غندخل جيستيونير دو ميز اون باج فكون تندير كليك لما يعني بوطون دغوات نتوما كليك في البوطون دغوات وتنخرج لي هادشي وتندير جيستيونير. ها هي لا بريزونطاسيون جو في لو شونجي موديفيي وغادي نعزل لامبريمونت اللي بغيت. هي نفس لامبريمونت هي الوحيده اللي نقدر نستعمل دابا سينو راه غنكون انستالي عندي انستالي نوتر. وغادي نعزل فورمات بابيي. الفورمات بابيي اللي تنخدم انا بزاف هي 297
210 هادي. وهاد لاشيل دو تراسي خصو يكون 1 1 1. هادشي كله دابا مزيان وغندير اوكي. انا دابا فيرمي سي بون. دابا ها هو البابي اللي عندي هنا راه A4. شنو غندير دابا؟ غادي نجيب الديسان، غنمشي لافيشاج، غنافيشي الديسان ديالي. دونك افيشاج فونيتر، اون فونيتر، ها هي اون فونيتر. وغادي نمشي لهنا. تحاولوا ما امكن عمركم ما تخرجوا لهنا سينو الديسان ما غيبانش. الديسان تيبان غير اللي من الداخل. انت هاد لا لين ديسكونتيني، فويا هاد لا لين ديسكونتيني ما خصنيش نخرج عليها. دونك خصني ندير هنا حتى لهنا لا بغيت. تري بيان، هو درت، هو الديسان بان لاحظتوه. دابا خصني نعطيه ليشيل. دونك شنو غندير؟ دونك ديما سونطريو افاكم هادشي عندكم هنا باش تكون بلو فاسيل الخدمه. tu fais كليك، دوبل كليك هنا لداخل وسونطري الديسان ديالك. ومانتنو غادي تعطيه ليشيل. هنا ليشيل شنو غنديرو؟ نفس القضيه، غادي نديرو زد، هي زد اونطري. واني حنا عندنا 1 سنتيم دابا تنخدمو بالسنتيم، و 1 سنتيم تيسوى 10 المليمتر. دونك درت 10 على 100 اكس بي. جو ريبيت، درت 10 دابا ما درتش 1000 اونطري. علاش ما درتش 1000؟ تحقاش قلنا حنا راسمين بالسنتيم، و 1 سنتيم تيسوى 10 مليمتر. في الرسم الاول كنا راسمين بالمتر، و 1 متر تيسوى 1000. داكشي باش تنديرو 1000. هنا غندير 10، دونك 10 على 100 اكس بي. وغادي نخرج لهنا ونكليكي دوبل كليك برا. علاش؟ باش داك لو ديسان ديالي تيتبلوكا. ودابا راه هاديت. دونك سكو فو فويي داكشي اللي تتشوفو هنا، هادي راه لا فوي A4 و ليشيل تاع الديسان 1 sur 50. اذا لاحظتو انا هذا بيرسونالمون ما عجبنيش. علاش؟ عندي بوكو ديسباس هنا فيد. moi je crois que je dois utiliser un autre échelle, c'est mieux. Donc sur 50 c'est mieux. Donc c'est bon, mais je vais imprimer. Imprimer, غادي نديرو tracer. Je vais choisir، غادي نعزل l'imprimante. ها هي l'imprimante عزلتها. غادي ندير بريزونطاسيون، نعزل لا فوي فورم دو فوي. دونك سي لا ميم. دونك هاد لا فوي عجباني، دونك غنخليها. غندير فونيتر وغناخد لي كوان ديالي وغنرسم. غنسونطري. سي فويي هنا لا لاحظتو راه ماشي سونطري. شوفو هنا راه ما تيبان سونطري. لا درتي سونطري تفيكساو راه غيبان لكم سونطري. غتسونطرا هنا عافاكم واحد واحد واحد. اي ابيرسو الا بغيتو باش تشوفو قبل ما تصيفطو لامبريمونت. هانتوما شفتوها بيان. دونك نديرو امبريم. دونك ونعطيوها شنو الا بغيتي نسميوها سي با ما عرف هو اسمها في اون بلان 4 وغنسميها 2. غنعطيها 2 باش نديفيرونسي باسكو ديجا خدمت وعطيت انا هذا. دونك اونغيجستري. هاد لو كور اللي درت لكم راه ديجا درتو بالفرونسي. دونك عاودتو بالعربيه بوغ فوار كيل يا دي جون، باسكو يا دي جون كي مون دوموندي الا قديت ندير هادشي بالدارجه. وانا جي اسيي مانتنو باش نديرو بالدارجه. جو في اسيي دو فيغ توت لي فيديو دو فيرسيون اون arabe بالدارجه وبالفرنسي. دونك اونغيجستري et c'est bon. دونك ها هو الديسان ديالنا، ها هو خرجتو تري بيان. دونك جو كونتيني مانتنون. هذا اللي درت بالسنتيم الا بغيتو غادي نعاودو نديروه في اترو. لا سي با لا بين. دونك ما عرفتو كيفاش غندير. غنمشي دابا اللي بالمليمتر، نمشيو للمليمتر ونشوفو هذا كيفاش غنديرو. دونك هذا عندنا سي ان ديسان اللي مديور. هادي راه بحال الميزون، هادي لا ميزون. هنا فيها 10000، ماشي 10000 متر، ما يمكنش. غادي تكون هنا 10000 مليمتر، سافو دير 10 متر. دونك غادي نشوفو كي غنخدموها. دونك حتى هي سواجير اون بريزونطاسيون جديده. غادي نسميها غونومي، نسميوها نديرها ب A3 الا بغيتو. يلا باش نسميتو نبدلو شويه A3. وغندير ليشيل اللي بغيتو نديرو. غنديرو 1 sur 50 ونشوف شنو وقع. هي مشات لي نعاودها A3 و إيشيل نديرو 50 ونشوفو الله كي غتخرج. صافي.
دونك حنا هنا ديما غنصحكم باش تحيدوا هاد الفونيتر لي بروبوزا اوتوكاد، سي ميو جالي فيغ نعزلوا البابي اللي غنستعملو. انا بغيت ندير هاد الديسان باغي نديرو في A3. دونك غنمشي نشوف البابي اللي ديجا البابي اللي بروبوزي بار لوتوكاد 210 227 هادي A4، دونك ما صالحاليش، انا باغي ندير A3. دونك غادي نبدل وغادي نمشي بعدا نحط لامبريمونط، هي لامبريمونط PDF، وغنعزل هنا الA3. دونك غنمشي وغنعزل الA3. نو ما بغيتش هادي في يضيع فيها شويه لاسباس، انا سنخدم بريفير هادي، ها هي ما هادي فول يعني بالانجليزيه كامله. هادي راه ماشي A4 غاديرها A2. دونك انا باغي A3 باردون، انا باغي A3. دونك غنبقى هنا نقلب عليها هنا، راه خدات 420 هادي هي 200، ها هي شتيها هي هادي تري بيان. وخصكم هنا دونك ها الفورما البابيي لي بيان. دونك هي قدامكم هادي A3. دونك شنو غندير دابا؟ جو في افيشي، غادي ندخل الديسان ديالي، غنمشي لافيشاج فونيتر اون فونيتر، و دونك وغادي ندير هاكا. ها هو الديسان جبتو، جو في كليك فيغ كليك دو فوا ايسي ماشي، وغادي نعطي دابا غندير زد، هي زد، وغادي نكتب دابا باش عندي الديسان عندي بالمليمتر، و 1 مليمتر شحال تيسوى من مليمتر؟ يسوى 1. دونك غندير 1 سور شحال غندير 50، دونك لاشيل 50 و اكس بي. جو ريبيت علاش درت 1 تلقاش انا الديسان ديالي راسمو في الاول لي كاطاسيون بالمليمتر، و 1 مليمتر تيسوى 1 مليمتر تيسوى 1 مليمتر. فاش كان عندي المتر درت 1000، فاش كان عندي السنتيم درت 10. في هاد البلاصه تنهضر ها هي هنا شفتوها، فاش كان عندي المتر درت 1000، فاش كان عندي السنتيمتر درت 10، وفاش عندي المليمتر غندير فيها 1. ولا بغيتو غنسونطريو هادشي شويه. وها هو دابا هاد الديسان دابا اللي عندي راه في A3 و ليشيل 1 sur 50. دونك ممكن تامبريميو. دونك جو ريبيت جو في امبريمي، دونك تنمشي لا تراسي، جو في سوازيغ لا، يعني غادي نعزل لامبريمونط، غنعزل لا فوي A3 اللي تصلح لي، غنقلب عليها هنا. دونك ها هي 420 ها هي تنعزلها، خص تكون الميم بابي اللي درت انا قبيله. نمشي للبريزونطاسيون ندير فونيتر، ونمشي من هنا تنعزل هاد لي زيكستريم تاع هذا. لاحظتو ماشي سونطري شفتوهم هنا. دونك غنسونطري لا داكشي ديالي، نسونطري الديسان. جو في فواغ لاشيل دو تراسي، راه خصني يكون 1. إلا هادشي بيان غندير ابورسي، من الأحسن ندير ابورسي باش نشوف. دونك بيان عجبني، دونك تري بيان غندير لو تراسي ونعطيه لونو اللي بغيت أنا. دونك غادي نديرها ونعطيه نزيد لواحد جوج هنايا باش نديفيرونسييه. ولا نتوما اللي دونك ان شاء الله فاش غتكونوا تديروا الديسان ديالكم غيكون عندكم لي نو كلير في لا بلان دو كوفراج، بلان دو فونداسيون، فاساد برينسيبال، سي با بروفيل لون بروفيل لون ترافير. دونك داكشي ان شاء الله غادي تكونوا. تنتمنى باش يكون هادشي عجبكم، والحمد لله. دونك انا حاولت نشرح لكم كيفاش تامبريمي، ونتمنى باش يعجبكم. انا حاولت نديرو بالدارجه، غادي نحاول ما امكن ندير كاع لي فيديو اللي درت بالفرنسي غادي نكون بالدارجه، لقيت بزاف الناس طلبوهم مني. وتنشكركم، وان شاء الله نشوفوا في فيديو اخر.